انطبلت الدنيا بمشروع أبراج زمزم، فجينا على الموقع لحتى نحدد لكم ال location بالضبط. الإطلالة تبع المشروع هي حور يا جماعة، هي حور، وجنبها هيك بشنطرة، ولهونيك كفر داعل. طبعا الطريق حلب المنصورة كفر داعل، هذا المفرق مفرق بشقاتين. الموقع هذا هو يعني بين بشقاتين والهوتة. عمار يا سوريا عمار. هاي ما شاء الله الشباب مباشرين بالأساسات ما شاء الله، والله يهني اللي بده يصير نصيبه هون. اليوم مشروع أبراج زمزم، بكرة مشروع غيره، اللي بعده مشاريع لكل سوريا. المهم يا جماعة انه سوريا بإذن الله رايحة على العمار. راح نحط لكم ال QR بالتعليقات، وبالضبط راح نحط لكم ال location كمان بالتعليقات.